قيمة الكلمات في عصر الدماء، عصر انتزاع الحق بالأشلاء. ما قيمة الكلمات إن لم تنتخب غضبا وتكسر حاجز الإلقاء؟ أمن المروءة أن تهان عقيدتي وأنا أصول بكلمة عصماء؟ أمن الرجولة أن تداس كرامتي وأنا أندد من وراء خبائي؟ أمن العقيدة أن يكبل موطني ويهان أهل الحق من لقطائي؟ فليصمت المتكلمون تفيهقا في عصر ثعل القبضة العصماء. ما عاد في أفق الصراع غمامة تخفي ظلام الليلة الليلاء، فالشمس تسبح في فضاء خلفها تجري دياج الفتنة الظلماء. تعكس ضياء الشمس إن لم تستطع أن تستغل مدارج العلياء. إن الحياة مواقف تسمو بها أو تنحني والعار للجبناء. أنا لا ألوم القاتلين لأننا سلفا فرشنا الدرب بالحناء، فغدا سيحكى أن شعبا مسلما ساسته جهرا حفنة الأجراء، واستودموه مطية كي يضربوا عزم اليد الشلاء بالشماء. إن جاز إعلان البراءة منكم يا إمعات أنا من البراء. أخي ناغم أنت يحلو به فمي ويروق إلى مسمعي. أخي خذ مكانك بين النجوم، وقف أنت والشمس في موضعي. أخي في فؤادي وفي مسمعي وفي خاطري أنت والأضلع. أخي في حناياك يجري هوايا وروحك في الكون تسري معي. أخي أنا أنت فمن منهل سقينا الحياة ومن مشرعي. أخي أنا أنت فآمالنا وآلامنا في ضم من مندعي. سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الهباء، موطني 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 يا أنا، رغم كيد العناء.
سوف نسعى إلى أن تعم النعم، سوف نرنو إلى رفع كل الهمم، بالمسير للعلا ومناجاة القمم. فلنقم كلنا بالدواء والقلم، كلنا عفو على من يصارع السقم. فلنواصل المسير نحو غاية أهم، ونكون حقا خير أمة بين الأمم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم. كم سهرنا من الليالي للصباح لا ننم، كم عراقيل كسرنا، كم حفظنا من رزم، كم جسور قد عبرنا، كم ذرفنا من حمم. نبتغي صيد المعالي، نبتغي رأس الهرم، نقضي ساعات طوال نستقي علم العجم. نستهين كل غالي كي نحقق الحلم، إن لا نبالي فلنسير للأمل. إن قمة الجبال تستحق لا جرم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم. فضلكم يا والدي عمني حتى اللجم، كل هم قد أصبنا زادكم بالطبع هم. إن كل ما جنينا من جهودكم نجم. والدي يا خير عون كان لي عند المحن، أنت يا من تملكين جنة تحت القدم. كل ألفاظ لساني كل شكر قد رهن، اجمعوا كل المعاني من عراض أو عجم. لا توافي شكرهن، لا تجاوز العدم. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا سوف يحلو النغم. هذه فرحة الأهالي لا يساويها رقم، حين يشهدون حالي بالسرور يبتسم. فرحتي وصرختي تكاد تسمع الأصم. يا نجوم السماء، يا عبائق النسم، يا سحائب الرجا، يا طيور الحرم، يا رعود الشتاء، يا جميع الأنم، اشهدوا هذا المساء أنني قلت القسم.